عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها التجار من جميع أنحاء المغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ تحية عطرة من مجموعة تجار فاس من أجل التطوير وإلى أعضاء مجموعة تجار فاس من أجل التطوير. تحية لكم من صديق ديالكم أبو يوسف. كالعادة الجديد، كما كتعرفوا بأن شركة ميديتيل ولات سميتها اورونج، وهادو هما التعبئات، الشكل الجديد ديالهم. يعني ولات la carte كتجي فيها أربعة ديال أربعة في وحدة بالنسبة ل5 و10 و20 و25، بالنسبة ل50 كيجيو جوج في وحدة، و100 درهم كتجي بوحدة. المهم الإخوان، بغيت غير نقول لكم نشير شنو هما المساوئ والايجابيات والسلبيات اللي في هاد les cartes هادو. بالنسبة لهاد les cartes، كما كتعرفوا اخوتي، الا قلبناهم كنوليو كنشوفوا بانه بلاصة ديال ال grattage، البلاصة اللي كتمسح ديال الرقم ها هي، ومن تحت منها واحد البلاصة واحدة اخرى حتى هي كتمسح. شنو هو السر في هاد اللعيبة هذه الجديده؟ مشينا جربنا مسحناها، لقينا هذا كيعيطوا له ال QR code. QR code هذا كضربوه بواحد، كتكون installé واحد logiciel في ال portable ديالك سميتو QR code، كيعطيك داكشي اللي العبارة ديال هذه. يعني هذه تقدر تكون كتبه في الاصل ديالها، تقدر تكون نوامر، ولكن حنا هنا اكتشفنا بان هذه راه هي النوامر، يعني هما الكود ديال التعبئه. وهذا هو الهدف من هذا الفيديو كامل، وانه منين ضربنا بال QR code عطانا هذا الرقم هذا، وبالفعل دخلناه وعطاتنا التعبئه. احنا نحكوا دابا هاد التعبئه، نشوفوا واش نفس الرقم اللي عطانا هذاك الكود. عليكم السلام. بالفعل هو هذاك الرقم الاخوان. بغيت غير نشير لواحد اللقطة، هو انه الاخوان ردوا بالكم من دابا الفوق لا يجيب لكم شي واحد شي تعبئات بحال هادو باقيين جداد محكوكين من هاد الجهة. حنا راه ما غنردوش البال حيت ما مولفينش هاد القضية ديال هاد ال QR code، عارفين غير ال code-barres اللي هو هذا، ولكن هذا راه QR code حتى هو بحالو، غير هو كيعطي نوامر وكتابه. ردوا بالكم تكون هاد القضية محكوكه، خصها تكون بحال هكا جديدة. يعني حتى الا جا عندك ال client وداها وردها وقال لك سمح لي ما استعملتهاش، خصك ترد البال واش هذيك محكوكه ولا ما محكوكاش. المهم هذا الفيديو كان على ود هذه القضية هذه باش تردوا بالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.